بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله. ما دام الواحد يعني قاعد في البيت وما عندش حتى شغل يشغلها، على الأقل يعمل صيانة للحاجات الموجودة في داره، في المنزل متاعه، في بيته، يعني يعمل شوية صيانة للحاجات اللي هي موجودة. يعني ما يضيعش الوقت بالفارغ، يعني نهار طويل ينجم يعمل برشا حاجات من ضمنهم هذه. مثلا تو أنا عندي هدية نسمعوا فيها كيفاش تعمل صوت. طول اسمعوا الضوية متاعها، وكي تهبط تعمل كي تنزل تعمل ضربات كبيرة. اسمعوا لي، وكي تنزل شوف كيف تهبط. تعمل تعمل يعني مس تمسك وتعاود، تمسك وتعاود. شفتوها كيف تحبش تنزل شيح، تحبش تنزل. في الحالة هذه يلزمنا نفكوها. طبعا كي نفكوها لابد نهبطوا الريدو اللي هو الشباك على الآخر، لأن هذه بكرة متاع رفع الشباك اللي هو هذا المتحرك. نفكوا هذه من مكانها. وطبعا لابد الواحد يكون عنده في البيت يعني حتى ما شوية عدة يعني هيك مفك وتونيفيس وحاجات كما هيك وباس. فكوا هذه. طبعا بعد ما فكينا الغطاء هذايا نحطوه على جهة باش نلقوا 4 بيسات بالتورنيفيس و4 بولونات البيسات هذوما ال4 اللي بالتورنيفيس هما شادين القطعة هذه في الحيط، وال4 هذوما بولونات اللي هما مفتاح 8 شادين البكرة في القطعة هذه. احنا تو لازم نفكوا هذه. وملاحظة ما تفك القطعة هذه مكانها إلا ما يكون الشباك نازل طالع ما تفكوش، خد بالك نازل الشباك على الآخر. وحتى كان تحب على الضوء ولا كذا حط له حاجه باش يتك باش يوقف عليها باش ما يكملش خاطر وقت باش تنحي هذه باش هو ما يطيحش ما ينزلش. نتاكدوا الشباك نازل على الاخر، نازل على الاخر الشباك. نفكوا هذه. نفكوا 3 ونترقبوا نشوفوا شوي بشوي يكونش الشباك مثلا ما كملش النزول نتاعو على الاخر باش ما يتنطرش. ونشدوها بيدين. شفتوها عمال باش يزيد يتنطر هو. ونخرجوها لبرا. كي نشدوها باش يرجع يطلع معنا الكابل. شفتوا الكابل هذا كابل هو اللي لازمنا باش نزيتوه ونقيسوه. طبعا ما فكيناه ما عندناش الطول الكافي اللي باش يخلينا نعملوا له صيانه وهو خارج الحفره نتاعو. شويه نعاودوا نطلعوا الشباك فوق شويه. خلوها هكاك لان تتك على روحها ما فيك جذب. شفلت في التنزيل نزلوها على حال على كرسي، لقينا الشباك وحطينا كرسي. تو باش ننزلوها على الكرسي باش نلقوا راحتنا كيفاش نخدم. نلقوا راحتنا كيفاش نخدم. نزلناها على كرسي ما عادش باش هنا هو اللي ما عادش فيه اي مشكله باش يخرج معانا. شوف اللي يخرج معانا بالطول اللي نحب عليها احنا. تو يخرج معانا بالطول اللي نحب عليها احنا لين نعملوا له صيانه ونرجعوه 8 ونفكوه. سهل وبسيط ما في شيء، ما يخوفش. نحوم الاربع بولونات نتاعو.
هذه هذه القطعة هذه نسمع فيها تك تك، تعمل تك تك تك. البكرة هذه البكرة اللي فيها واحدة هذه تو كيفاش تفك انت هي باش تطيح، باش تفك انت هي هذه باش تطيح منك. خليها ما تخافش منها، خليها غادي، حطها غادي وخليها حطها على جنب. وهذه توا باش تخرج البكرة من مكانها. شفتوها؟ شفتوها توا شنو علاش؟ شنو شايحة مسكينة، شايحة كلها شايحة. توا باش نفكوها من بعضها ونزيتوها. كملنا فكينا هذه من بعضها. اللي يحب يفك الكابل هذايا من مكانه وعاود يرجعه من بعد وينظفها في عقله، يجيب مفك، وهنا فيه مقابل الكابل بركة، مقابل الخيط بالضبط، فما هنا مكان فيه فيس يرخفها ويجبد الكابل. يجبد الكابل مكانه. شفتوه؟ هذا الكابل يدخل في مكان هنا وسهل ترجعه وما فيش حتى شيء. نجم وقتها تفكها كلها لبارة وتنظفها وتركبها. تو بعد ما فكيناها من مكانها، عملية سهلة ما فيها شيء. تو باش ننظفوها نمسحوها. هي هذه المكان البكرة، وهذه البكرة، وهذه القطعة نتاعها البراني، هذه الفلسة اللي تنزل على التكتاكة هذه. حضرنا شوية شحم نتاع سيارات، تشحيم، وإلا شوية زيت محروق، يعني زيت مستعمل، وإلا زيت سيارة عادي، زيت محرك عادي. هذا زيت مستعمل نتاع سيارة. يعني اللي ما عندوش لا شحم ولا عنده شيء ينجم يستعمل الزيت هذايا المستهلك، ولا زيت جديد. وجبنا الفشفاشة اللي هي بتنظف كل الأشياء اللي هي فيها ينظفوا بها ويسرحوا بها كل شيء. يعني كل قدير وقدر، وكل واحد كيش يقدر يعمل الحالة دي. أنا هنا شفتوا الوساخ كيش الموجود، الوساخ اللي موجود هذه مازالت نجم نفركوها كمان، نفركوها من بعضها هكا. شفتوا الحلزونة هذه هي اللي باش تخدم الكابل ماشي جاي، باش ما يقعدش البكرة في مكان. هذه بكرة باش ما يقعدش الخيط اللي هو اللي يطلع ويهبط الشباك في مكان واحد. هي تمشي وتمشي وترجع. شفتوا؟ يعني هي انت تدور من هنا وهي تبعد باش تعطي مسافة للكابل كيش يمشي ويجي. فركناها ونفركوها من بعضها، سهل فيها شيء. هذه القطعة، هذه الثانية اللي هي التكتاكة. ماذا بكم ديما الاتجاه ردوا بالنا منه، لأن هنا فما كالا باش يحك عليها الواحد. هنا طبعا ما تتركبش، هي بطبيعتها ما تركبش مقلوبة، لأن هنا عندها، لأن هذه عندها كل مكان بيتي منه ومنه. عندها شفتوها تمس على هذا وتمس على هذا، ولهذا تردوا بالنا الجهة اللي هي فكيناها نرد بالنا عليها. هذه الكبيرة مثلا جهة من جهة الكبيرة، الصغيرة هذه من جهة الصغيرة. الدورات هذه فركناها من بعضها. تو باش نبدو نقوموا بعملية التنظيف. طبعا الإنسان لازم يكون عنده خلقة باش يحط عليها الشيء باش يطلع، باش يهبط الوساخ ولا حاجة ما تنزلش على تنزل على حاجة باش ما تصخش الدنيا. نجيو هذه الفشفاشة هذه نفشفشوا عليها شوي من هكا ونمسحها. شفتوها؟ عملية سهلة ما فيها شيء. كذلك نجيو لهنا الدخلاني، كان عندنا حاجة نجيبو واحد الشيتة كيما هاد، ندخلو هكا حاجة شيتة قديمة وندخلو لها هكا هنا شوفونا وننظفوه. هذه نضاف ما فيه شيء، سهلة. ما نكثروش من التنظيف برشا، لأن فما ناس أحيانا تبدأ تنظف لين حاجة تفسدها. اعمل معقول، يعني الحاجة اللي تعرفها تنظف بزايد نظفها بزايد، اللي تعرفها ما تنظفش برشا خليها. نجيو هذه الحفرة نتاعها كيف نعملها شوية برودوي هنا هكا، نحطوها فيها، نخدموها فيها ونخلوها. نجو هذه توا هنا عندنا كيف نحطوا لها شوية هذا هكا ونمسحو. تو نمسحوه بهكا حتى بابي مشوار، يعني اللي هو
ومن بعد نمسحوه بحاجة اللي هي تنظف يعني بالشيفون. عملية سهلة وبسيطة ما فيها حتى شيء، يعني الواحد هو قاعد في الدار فيها بس يعمل صيانة هيك الحاجات اللي عنده في البيت. هذه كيف نظفناها، لأن هذه حفرة ما بين، مش مشكلة نحب نحط لها شوية مادة نحط لها باش نخلوه. المادة هذه يعني مش ماهيش يعني إجباري باش تعملها أنت النوع اللي نعمل فيها أنا، أي نوع عندك يعني اللي هو ما ينظف مكان الصدى والأمور هذه. البكرة هذه كذلك كيف حطوا هنا كجنب، حضروا هنا كيف عاودوا نعاودوا نمسحوها كيف شفتوها كيفاش الوساخ اللي فيها، الوساخ القديمة اللي فيها نرشوا عليها شوية مادة كلها حاجات يعني خفيفة وبسيطة ما فيها شيء. ما شفتوها هنا الكابل وين يدخل، الكابل يدخل في المكان هذا يعني ما تخافوش منه، يعني عنده الفيس نتاعو تشدو يعني حتى كي تنحوه وترجعوه ما تخافش منه. تعمل كيما البيتي باش يحك عليها تحك عليها البكر اللي هي هذه، باش هذوما الزوز يحكوا على بعض. هنا هذوما الزوز يبدو يحكوا على بعضهم باش ما يبدا باش يزلق يعني باش ما نشوفوها هذه. شفتوها كيف من قلت الشحم بدات تتاكل توا بعد ما نظفناهم كل شيء. حتى الانسان كي يطيح منه حاجه كيما هيك لازم يرد باله يشوف يعني وين ممكن تكون العلامه نتاعها، لان هنا شوفوها هنا جهه مش متاكله معناتها موجوده في الجهه هذه، والجهه هذه متاكله معناتها كانت تدور على هذه. شفتوها يعني الانسان باش ما يغلطش. أول شيء كما قلت لكم يا اما نجيبوا زيت كما هيك يعني زيت محروق يعني زيت متاع مستعمل متاع محرك سيارة، والا نجيبوا زيت جديد، والا نجيبوا شويه شحم نجيبوا شويه شحم هكا ناخذه بالفرشه هكا، وباش نزيتوا الاماكن اللي هم نقرسوا الاماكن اللي هم باش يخدم عليهم البكره. ما نكسروش لان الشحم راه يشد التراب، كسروش من الشحم يدوب على قدر المكان اللي احنا باش نستعمله. نزيدو شويه الجهه هذه ما نكسروش كما قلت لكم، ما نكسروش برشا راه يشد التراب. نجيو لهذه كيف نحطوا لها شويه ونحطوها مكانها ديما اللي فيها الحرف هذه تجي لوط، هذه نحطوها هنا باش بعد نركبوها احنا في مكانها. بعد ما نركبوا الكابل نحطوها في مكانها، ومن بعد نزيتوا الكابل نشحموا الكابل في مكانه. تو جينا هنا للكابل هذه، يرد بالكم الكابل يكونش فيه يعني حديد خارج ولا يدخل فيه، نجبدوه بشوي بعيد يكونش فيه يعني حاجات خارجه هذيك تدخل في الواحد. رد بالكم منها نمسحوه نرجعوه في مكانه القديم هذه ونربطوه بالبيس نتاعه، نربطوه مليح لأنه هو عليه العمدة باش ما يخرجش، رغم اللي هو فيه حرف ما ينجمش يخرج لكن نربطوه مليح. لو بعد ما ربطناه مليح توا باش نحاولوا ننزلوا الشباك على الاخر باش الخيط كله يدخل في مكانه باش ما يعطلناش في تدويره من هنا في التركيب.
كي ينزلوا الشباك هو يبدأ الكابل يدخل. دخل هذاك دخل المكان، نزيدو ننزلوه على الاخر شوي بشوي باش الكابل ما نسلكوه ما نخلوش هكاك شوي بشوي لين يوصل على الاخر. باش نطلعوا الشباك ننزلوا عليه من هنا بشوي بشوي ما يهمش لين يمشي معانا سهل. نحطوا حاجه باش نعرفوا ينزل ونخلينا نخدم، حطينا له حاجه ينزل عليها ونخلينا نخدم فيه على راحتنا. هذه تجي من فوق، وهذه الكابل لازم خارج من فوق ما يخرجش من الوسط. مرات نحطوه في مكان سهل العمليه ونحطوا لها الفيسات نتاعها. تعالوا نشوفوا هنا ندوروا هكاك، ندوروا ونعاودوا نحطوا في مكانه ونرجعوا فيساتنا اللي فكيناها. نشوفوا شوفوا ما شاء الله، شوفوا ما شاء الله ما عادش تسمع صوته. شفتوا ما عادش تسمع صوته مرة واحدة. نقارنوا بين الصوت الآخر وهذا ايش تعمل صوت تنزل بس اسمعوا الزاوية نتاعها، وكي تهبط تعمل كي تنزل تعمل يعني تمسك وتعاود تمسك وتعاود. شفتوها كيش نحبش تنزل شيح تحبش تنزل. شفتوا ما شاء الله سمعتوا يطلع يعني حتى في النزول يولي معش يعمل هكا الضربة تك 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 تك. شفتوه ينزل ونحطه ويوقف. شفتوا ما شاء الله. وحتى من فوق في البكرة الفوقانية إذا كان فما صوت ولا حاجة لازم تعمل نفس الطريقة. هذه الأماكن نجيبوا لها شيء تنظيف فيها شيء حتى ما نتعبش حتى المدام باش تنظف وراي، لأن حاجات كيما هيك الواحد يعملها حتى وحده. ونركبوها الكتيبة ديما من فوق. ساعات الإنسان ما ينتبهش يركب زي ما يجي ماهوش منظر. هنا شوفوا ما شاء الله ولت يعني صوتها ناعم جدا كي الحلو يعني بحكاية ربع ساعة 20 دقيقة عملتها وما يعني قبل ما يقوموا حتى العائلة من النوم. يعني أنا وحدي. إن شاء الله تنفعكم حاجة كيما هيك، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.